السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال فونكسيون دو بليزيور فاريابل على موقع www.exomaro.com. الوغ اليوم غادي نشوفوا ديفيرونسيال. الحصة الفايتة شفنا ديفيرونسيابل، دابا نشوفوا ديفيرونسيال. راه بحال تقريبا بالنسبة للديفينيسيون ديالهم. الوغ اون نوتي لا ديفيرونسيال كنرمزولو بالدي دو اف دو اكس 0 y 0. سي سامبل. شحال كيساوي دي رون دو اف بارابور ا دي رون دو اكس اف اكس 0 y 0، وكنضربوه في دي دو اكس زائد لا ديريفي بارسيال ديال اف بارابور ا y، وكنضربوه في دي دو y. سي سامبل باش نحسبوه بحال هاد ليكزومبل قال لك اعطيني لا ديفيرونسيال ديال هاد الاف ديال لا فونكسيون. سي سامبل كدير ديريفي بارسيال دو اف بارابور ا اكس وكضربها في دي دو اكس، كدير ديريفي بارسيال ديال هاد اف هادي بارابور ا y وكضربوه في دي دو y. الوغ نشوفو دابا التعريف ديالو. الوغ كما كنشوفو التعريف ديالو اف دو اكس 0 بلس دي دو اكس y0 plus d de y égale f de x0 plus y0. كما كنشوفوا انه داير بحال ديفيرونسيابل، بحال تقريبا بحالو. بلس دي دو اف، هذا هو ديفيرونسيال اون دي دو اكس دي دو y كما كتشوف هنايا. دي دو اف على دي دو اكس دي دو y بلس دي دو اكس فوا l'epsilon plus دي دو y فوا لو epsilon. الوغ epsilon 1 epsilon 2. بالنسبه لهاد البارتي هادي كما كنشوفوا، الا جبنا هاد البارتي هادي جبناها لهنايا، يعني غتعطينا اف دو اكس 0 بلس دي دو y دي دو اكس y0 بلس دي دو y، وجبنا هادي لهنا موان اف دو اكس 0 بلس y0. هاد البارتي هادي شحال كتساوي لنا دلتا اف دو اكس دي دو اكس و دي دو y صافي. الوغ اكس 0 y0. الوغ هاد دلتا اف كتسمى لو فارياسيون دو فونكسيون. هادي هي لو فارياسيون دو فونكسيون كتساوي لنا هادي، حيث ان دلتا اف الا بغينا نشوفو شحال كتساوي، شحال خاصنا نلقاوها الكتابه ديالها كي كتكتب على شكل كما كنشوفو x0 y0. الوغ هي كتكتب على شكل، الا جبنا هذا لهنا شحال كيبقى على شكل ديفيرونسيال دو اف دو x0 دي دو y0 على x0 y0 ياك زائد دي دو x على epsilon دو 1 دو دي دو x et دي دو y زائد دي دو y فوا epsilon 2 على دي دو x و دي دو y. صافي. فوقاش كيتانولاو هاد الابسيلون الا كان دي دو x و دي دو y تري بوتي. هادشي راه درناه في البارتي فايته، قلنا انا حيت تكون x و y تري بوتي كنديروها، كتبوها هنايا. الا كانت دي دو x et دي دو y تري بوتي سي بيان، فإن شنو كيكون هذا كيمشي لنا للزيرو، يعني كيبقى ان لا فارياسيون دي دو x دي دو y على دي دو x دي دو y ايكال تقريبا ايكال اكزاكتومون، حنا نديرو ايكال دي دو اف لا ديفيرونسيال كيساوي لنا لا ديفيرونسيال دي دو اكس و دي دو y. شي سامبل. الوغ دابا نشوفو الابليكاسيون كيفاش نابليكيو هادشي اللي شرحنا دابا. الوغ نمحيو هذا ونخدمو شي تمرينات، نخدمو هاد المسائل اللي عندنا لتحت. الوغ بالنسبه لهاد اف دو اكس ايكال جوج اكس فوا ايكغيك ناقص 3 ايكغيك، غادي نحسبوا له لا ديفيرونسيال ديالو اون بوين اكس 0 y 0. الوغ شنو كنديرو؟ اول حاجه باش نحسبوا لا ديفيرونسيال ديالو، الوغ هو اشنو عندنا؟ شحال كتساوي ديفيرونسيال اكس 0 y 0؟ شحال كتساوي لنا هادي؟ كما كتشوف كتساوي الاشتقاق ديال اي بارابور ا اكس 0 y 0 فوا دي دو اكس زائد الاشتقاق ديال اف بارابور ا y ديال اكس 0 y 0 فوا دي دو y. سي سامبل. الوغ الا بغينا نديرو الاشتقاق كنحسبو الاشتقاق الاول دي رون اف بارابور ا دي رون اكس ديال اكس 0 y. هادشي راه درناه في البارتي الاولى ديريفي بارسيال ديال اف. الوغ شحال كيساوي الديريفي بارسيال ديال اف بارابور اكس؟ يعني ان هنايا y كونستونط و اكس فاريابل، عندنا اكس فاريابل يعني غتعطينا جوج y، هذا كونستونط غادي يمشي للزيرو. الوغ غتبقى لنا الاشتقاق الاخر ديرون y في اف
اكس زيرو ايكغيك زيرو. شحال تساوي لنا ايكغيك فاريابل دابا و اكس كونستونت، يعني يكون اكس كونستونت جوج كونستونت، يعني تبقى لنا جوج اكس ناقص 3 ايكغيك. الاشاره ديال 3 ايكغيك وهي 3 لان عندنا ايكغيك سي فاريابل. الوغ كيما كتشوفوا عطاتنا 3 اكس 3. دابا باش نحسبوا الديفيرونسيال ديال هادي سي سامبل اكس زيرو ايكغيك زيرو كيساوي لنا كيما كنشوفوا جوج ايكغيك زيرو. هنا اكس زيرو هنايا لان نعوضو هنايا، نعوضو القيم اكس و ايكغيك نعوضوهم بالزيرو. الوغ زائد هذا فاش غنضربوه في اكس زائد القيمه جوج اكس زيرو موان 3 على دي دو ايكغيك. سي سامبل. ها انت الا قالك كالكولي في واحد لو بوين بحال قالك اون نقولوا حنا اون جوج اكزومبل بحال جوج يعني ان اكس غنعوضوها بجوج، يعني هادي تولي عندنا 4 وهنا هاد نعوضوها بجوج حتى هنا تولي عندنا 4. سي سامبل. الوغ نشوفوا دابا نشوفوا شي اكزومبل اخر بالنسبه لاوردر 3 اوردر 4 راه بحال بحال صافي. الا كان عندنا اكس ايكغيك زد راه نفس العلاقه كنخدموها هنا، نديرو شي اكزومبل فيه اكس و ايكغيك زد. الوغ عندنا واحد اف دو اكس ايكغيك ونزيدو زد صافي، ثلاثه الفونكسيون ثلاثه لو فاريابل اللي عندنا. الوغ شحال كيساوي؟ نديرو لو كيساوي اكس او كاري اكس اس 3 زد 7 اكزومبل زد 7 زائد اكس زائد سينوس زد زائد جذر جوج بحال هكا. الوغ نشوفو شحال هنا 7. الوغ عطيني لا فارياسيون ديال هاد لو فونكسيون. سي سامبل. كنحسبو ديريفي بارسيال بارابور ا اكس ديال اف اكس زيرو ايكغيك زيرو زد زيرو. سي سامبل. اكس زيرو ايكغيك زيرو و زد زيرو. نشوف شحال هاد عطينا. هادي عطينا حنا ما نحسبوش في اي بوين، نحسبو ايكال نيت اون ديريكتومون بلا ما نعوضو البوين نخليوهم اكس ايكغيك. الوغ اشنو عندنا؟ اشنو قلنا هنا؟ قلنا اكس ايكغيك. هادي راه ايكغيك صافي باش يكون عندنا واحد الفاريابل ديال اكس. غنشتقو دابا في اكس. عندنا لو كونستونط يعني انه جوج اكس ايكغيك 3 زد صافي 7 لان عندنا هاد الباقي كونستونط غير عندنا اكس هو الفاريابل و ايكغيك و زد كاملين كونستونط ثوابت صافي. زائد عندنا زد فاريابل غنشتقوه زائد واحد. عندنا ما كاينش اكس هنا ما كاينش اكس هنا صافي غادي يبقى لنا هكا. الوغ نشوفو عاوتاني ديريفي بارسيال ديال ايكغيك صافي شحال كيساوي. غنشوفو ايكغيك عندنا ايكغيك هنايا وما عندناش هنا يعني هادشي كامل كيساوي زيرو. كنبقاو الاشتقاق ديال ايكغيك. شحال هو الاشتقاق ديال ايكغيك؟ هو 3. عندك اكس او كاري الاشتقاق هنا تولي 2 لان اشتقيناها وهبط 3 ولا جوج. سي سامبل على زد أس 7 صافي زائد زيرو. الوغ غنشوفو الاشتقاق الاخر بارابور ا زد يعني ان اكس و ايكغيك كيساوي لنا هذا كاين زد يعني غنشتقوه. شحال تعطينا؟ غتهبط 7 لتحت يعني 7 اكس او كاري ايكغيك 3 يعني نقصو زد منه واحد غتبقى 6 زائد صفر لان الاشتقاق هو هنا زد. الاشتقاق ديال هذا شحال هو؟ زائد كوس زد. شكون هو الاشتقاق ديال سينوس اكس؟ هو كوس زد ماشي موان كوس زد. العكس الكوس الا اشتقينا السينوس غادي يعطينا موان. الحمد لله. الوغ لا دابا الديفيرونسيال ديال هذا شي سامبل دي دو اف اكس زيرو ايكغيك زيرو شحال كيساوي؟ حنا قلنا بلا ما نديرو اكس زيرو ايكغيك زيرو نحطوها اون ديريكتومون. شحال كتساوي جوج اكس ايكغيك زيرو زد أس 7 بلوس 1 فوا دي دو اكس زائد 3 اكس او كاري ايكغيك على زد أس 7 غنضربوه في دي دو ايكغيك زائد 7 اكس او كاري ايكغيك أس 6 زد أس 6 بلوس كوس زد الكل نضربوه في دي دو زد. سي سامبل. حنا جبنا ديفيرونسيال ديال هاد لا فونكسيون. الوغ نزيدو شي اكزومبل اخر
نمسحو هاد البارتي هادي ونديرو شي اكزومبل اخر. انا ماشي سامبل. الوغ نديرو اكزومبل اف دو اكس، نديرو لي دو فاريابل اف دو اكس ايكغيك ايكال، ندير دابا هداك او كاري زائد اكس ايكغيك عامل على اكس او كاري. سي سامبل. الوغ اش نديرو دابا؟ غادي نديرو ديريفي بارسيال بارابور ا اكس و ديريفي بارسيال بارابور ا ايكغيك. ديريفي بارسيال بارابور ا اكس يعني ايكغيك كونستونت، يعني هذا كونستونت غادي يبقى لنا ايكغيك او كاري لنا كونستونت. غادي نشوفو الفوق، الاشتقاق الفوق هو جوج اكس زائد ايكغيك. سي سامبل. الوغ غنديرو نفس الحاجه بالنسبه لهذا بارابور ا ايكغيك. الوغ عندنا ايكغيك يعني انه عندنا ايكغيك لتحت وعندنا ايكغيك الفوق، يعني خاصنا نديرو العلاقه ديال اف على جي، الاشتقاق ديالها كتساوي اف بريم في جي زائد اف جي بريم بارابور ا جي او كاري. يعني لتحت غادي يكون عندنا ايكغيك، عندنا هنايا ايكغيك اس، عندنا او كاري يعني غتولي اس كات هنايا اس كات هنا. سي تري بيان. الوغ اش غنديرو؟ غنديرو الشيخ ديال الفوق فوا لتحت. الشيخ ديال الفوق شحال هو؟ بارابور ا ايكغيك، يعني غتبقى لنا ايكغيك، عفوا الاشتقاق ديال اكس زيرو، الاشتقاق ديال اكس ايكغيك غتبقى لنا اكس فوا لتحت شحال هو؟ فوا ايكغيك او كاري زائد ناقص هنا ناقص، عفوا ناقص حتى كيكون الضرب عاد كنديرو زائد، ملي كيكون ناقص ما كتكون ناقص. الوغ الاشتقاق ديال التحت شحال هو؟ هو جوج ايكغيك فوا الفوق اكس او كاري زائد اكس ايكغيك. سي بيان. شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ايكغيك اس كات، عندنا هنا اكس ايكغيك او كاري ناقص جوج ايكغيك في اكس او كاري ناقص جوج اكس ايكغيك او كاري. صافي. الوغ دابا نحسبو اشنو عندنا. عندنا ايكغيك او كاري اكس، يعني هادي ناقص هادي شحال غتعطيك؟ غتساوي لنا ناقص هادي مع هادي ناقص اكس ايكغيك او كاري ناقص، نفرقوها نديرو هنا ايكغيك اس كات وهنا ناقص ايكغيك اس كات ديال جوج ايكغيك اكس او كاري. شحال كيساوي؟ هذا تمشي مع هادي غتبقى ناقص اكس على ايكغيك او كاري ناقص هادي غتمشي مع هادي تبقاك جوج اكس او كاري غتمشي ربعة، يعني غتمشي تلاتة، تبقى تلاتة كريك اس تخوا. حنا جبدناها. الوغ دابا لا ديفيرونسيال ديال هذا شي سامبل. شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هذا فرا هذا زائد هذا كيساوي لنا جوج اكس زائد ايكغيك على ايكغيك او كاري الكل في دي دو اكس زائد الاشتقاق ديال هذا هو اكس على ايكغيك او كاري ناقص جوج اكس او كاري على ايكغيك اس تلاتة في دي دو ايكغيك. سي سامبل هادشي. الوغ بالنسبه لو غراديان اش كنديرو؟ نمحيو هادي راه تفكرتها ما درتهاش. راه كيقولك شي مره كيكونوا لي غراديان ندير واحد لا فونكسيون اف كذا، ندير واحد الاكزومبل بلا ما نديرو الكور اون ديريكتومون نخدموها لانها شي سامبل سهله بزاف. الوغ اف دو اكس ايكغيك ايكال غنديرو شي حاجه سامبل، نديرو بحال ايكغيك ناقص اكس او كار. صافي. الوغ اش غنديرو؟ كالكولي بوك بحال هكا عطاك البروف قال السؤال الاول ولا سؤال واحد اللي نخدمو نيت. كالكولي بحال هكا لو غراديان بحال هكا دو اف بحال هكا دو اف اون بوين فواحد البوين اون بوين دو كوردوني باش نديرو هنا شي بوين كيما كانت جوج و خمسة. صافي. الوغ حيت تما غراديان هو هذا هو العكس ديال الفارياسيون كنديرو له هكا ديال تاع الفوق هنا لتحت. صافي. كتكون لتحت انت راه بحال ماشي بحال هادي، راه ماشي بحال هادي. صافي. ديال اف ديال البوين جوج خمسة لان كاع كحسب البوين خمسة اش كيساوي؟ سي سامبل. هو ديريفي بارسيال ديال اف ديال جوج و خمسة بارابور ا ايكغيك
ديريفي با هو هذا ديريفي بارسيال ديال اف هنا ديال جوج او خمسة بارابور ا ايكغيك. سي سامبل. الوغ باش نحددو هادي اش كنديرو؟ كنحسبو الديريفي بارسيال بارابور ا اكس. بارابور ا اكس كيما كنشوفو ديريفي بارسيال بارابور ا اكس شحال غادي يساوي لنا؟ زيرو، يبقى لنا ناقص جوج اكس. الوغ وإلا عوضنا اكس بجوج شحال غتبقى؟ إلا عوضنا إكس هنا بجوج اللي هنا عندنا إكس جوج غتبقى ناقص كات. لا ديريفي بارسيال ديال إف بارابور أ إكغيك إيكال هادي مشات تبقى لنا واحد. سي تخي بيان. ألوغ إف ديال هذا جوج خمسة لو غارديان ديالنا شحال كيساوي؟ كيساوي لنا كتسبق الإكس اللي عطانا ناقص ربعة وهنايا واحد. سي سامبل. هاهو. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي سهله بزاف. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه للفونكسيون.